اليوم احنا ويا الاستاذ المبدع الاستاذ كامل. الله يخليك. شلونك، شو اخبارك؟ الحمد لله ماشي. هذا محمد قاسم ليش يغسل؟ يغش. خلينا ابلد. هاي شنو؟ براشين؟ لا، هذا سعد ذا رقم، هذا من بداية السنة يتحارش فيه، باكر اللي اجيب اخواني عليك حقير. اكيد راح استاذ كامل يعطي شبه الوالدي، بس ان شاء الله الحجي راح يشوفه ويعطي. سعد، سعد، راح اطلع البراشيم وانت تلزم ظهري. فوت سالم. الله يسلمك. الله يحفظكم ان شاء الله استاذ، الله يحفظك. الله يحفظ الوالد. الله يحفظ يحفظك. العائلة ان شاء الله، الحجية رحم الله والديك. وإخوانك. هم جمهورك، هم الشباب، انا يخليك. اعرفهم يعني. ممنون. اي والله، الله يخليك. سعد، السؤال الاول. شو السؤال الاول؟ اخابر عليه مغلق، وين اريد جواب؟ اعطيني جواب. ولك السؤال الاول تركته. ليش تركته؟ يعدي. أوي. سؤال ثاني، سؤال ثاني. السؤال الثاني ما اعرفه. ما تعرفه؟ قل له ممكن نتعرف؟ اليوم احنا هنا ويا استاذ محمد طب الحشد والجيش. لا حقنا، تحياتي لك يا سعد. والله لا شفنا حور العين. لا شفنا جنة. لا شفنا جنة، شو طب نسوي؟ الحشد والجيش لا لا حقنا. حقنا. لا شفنا حور العين. لا شفنا حور العين، لا شفنا جنة، طب الحشد والجيش تلاحقنا. هاد يا كليب. القصيدة طويلة، ايش أعد؟ لا شفنا جنة، طب الحشد والجيش تلاحقنا، قل له أعد، ايش أعد؟ القصيدة طويلة. يا مو مساعد، قل له، قلت مو خاف على بطني. ها مالت الدعم. صبع رجلي ولي خايف على بطني. شنو ببطنك؟ مصاريني، شنو ببطني؟ ايوه، قال خاف على بطني. يا شنو بطن مصاريني؟ ايوه مصاريني، لا عاشت ايدك. الله يحفظك استاذ محمد، الله مبدع يعني، يسلمك. شرفتنا جمهور يعني اليوم. يشوفك. ان شاء الله. الله يخليك. سعد ان شاء الله راح يكون ويانا بالمشاهد الجاية، واتمنى له التوفيق. استاذ، خلي سعد يقوم من يمي. ليش؟ استاذ، ما يصير اثنين اغبياء بنفس المكان. اسكتوا. ماشي. الله يحفظك استاذ محمد، مبدع ويبقى مبدع ان شاء الله. الله يحفظك. يلا في امان الله بعد، لا نسولف انا والاستاذ. استاذ، كلامك على عيني وراسي. إيش شنو؟ اكو شغله اريد احكيها. ها تندمت؟ لا ما تندمت، بس اللي كان يريد بالسماعه هذا سعد كان قاعد هنا. اي والله، خوف مو ارسب بوحدي.